اليوم طالعين على البقاع نوزع 400 كيلو لحمه ودجاج. بهال vlog حنروح على تسع مراكز ايواء بالبقاع الغربي، وحتى نوصل الحب من خلال الاكل الشيف حمود عمل اطيب تتبيله شاورما لحمه وشاورما دجاج وطاووق. هلا حنعبي كل هاللحومات بفان مبرد، وما في احلى من العمل كفريق لانه ايد وحده ما بتزقف. وهون طرزان قرر يعمل handstand push-ups، وما فينا ننسى الحلو كرمال الاولاد، واكيد لكل مركز عنده حصته من البهارات. وحملنا هالكعكات والبهارات وطالعين على البقاع، وهيا بنا ننطلق لنوزع سعاده. وهلا جينا نتبضع خضره وفواكه من سوق الخضره. حنروح على خمس ضياع: عليلة وبعلول والقرعون، جب جنين وكفريا. اذا بتغلي علي حارجع انزلهم كلهم، انتبه. عبي للحلو، عبي للحلو، عبي للحلو. هيدا معمول العيد وهيدا جمال البقاع. النقطة حتكون مدرسة كفريا، ولكل مركز حيطلع له حصة حسب عدد الأشخاص. الحلو اكيد ما بننسى الحلو. انطلقنا على النقطة الثانية. وصلنا إلى كامل اللوز. الاستقبال كان رائع، هيك بنكون أمنا الاحتياجات الكاملة لهي المدرسة وعلى اللي بعدها. وليكو طرزان شواب قعد برا. وصلنا على رابع مدرسة، وأكيد كنا جاهزين بمعمول العيد. لهلا صرنا 10 ساعات عم نفطر ونوزع، وبعد عنا خمسة locations. وهلا وصلنا على جب جنين على خامس location، حنوزع لهم اغراض ونكمل مسيرتنا. وهلا وصلنا على اخر ضيعة، على الكرعون، وبهالضيعة كان في مركزين حد بعض وامنا لهم كل احتياجاتهم. وشعور ولا اجمل هو فرح العطاء. واذا بدكم تعرفوا كيف تساعدونا تتبرعوا لهيدا الرقم على الوش. بحبكم كثير، وابعتوا هالفيديو لاصحابكم لشجع الكل يساعد الشعب اللبناني، الشعب اللبناني.